واحدة من أقوى بطاقات المسبقة الدفع في مصر وما تقلش أهمية عن بطاقة البنك الأهلي مسبقة الدفع اللي اتكلمت عنها قبل كده، وهي بطاقة حوالتي من بنك مصر. واحنا أول قناة على اليوتيوب بتتكلم عن البطاقة دي، لذلك ركز معايا قوي في البطاقة دي لأن ليها مميزات كتير جدا وشروطها بسيطة جدا. تابعونا بعد الانترو. للي ما يعرفنيش منكم، انا احمد خضر وانت بتتفرج على قناه ايجي فوكس تكنولوجي. واللي ما يعرفش بطاقه حوالتي، وهي بطاقه جايه من اسمها وهي للاستلام الحوالات. هو يعني ايه حواله؟ الاول يعني واحد من بره مصر باعت لك فلوس، والفلوس دي انت عايز تبعتها على حساب بنكي، على بطاقه، على بريد المصري، ايا كان، دي بتسمى الحواله. بطاقه حوالتي هي بطاقه مسبقه الدفع بيصدرها بنك مصر، يعني سواء لعميل البنك بتاع بنك مصر او لغير عميل البنك. يعني انت ممكن ما تكونش عندك حساب بنكي في بنك مصر وتطلع البطاقه دي، والبطاقه دي شروطها بسيطه جدا. مبدئيا ان انت تكون اكبر من 16 سنه، ثانيا ان انت يكون معاك بطاقه رقم قومي ساريه، ثالثا البطاقه دي مجانيه ملهاش اي رسوم زي بطاقه مسبقه الدفع من البنك الاهلي المصري، تصدر لكافه عملاء البنك او لغير عملاء البنك. طبعا انت لازم تقدم طلب عليه. طب ازاي بقى بتستلم الحواله على البطاقه دي؟ انت بتدي للشخص اللي بره مصر ده او جوه مصر ال 16 رقم اللي مكتوبين على البطاقه، هو بيبعت لك الفلوس على ال 16 رقم. لو تفتكروا في بطاقه البنك الاهلي كنا بنحتاج ان احنا نحط 3 اصفار قبل 16 رقم، لا، في البطاقه دي مفيش اللخبطه دي. انت بتدي الراجل ال 16 رقم وهو بيروح البنك وتقول له انا عايز احول على 16 رقم، بيبعت لك رساله على موبايلك ان تم وصول الحواله. طب بنك مصر بيتعامل ايه مع البنوك اللي انا اقدر احول عليها من بره مصر؟ مبدئيا كده بيتعامل مع بنوك من كل الدول اللي قدامكم على الشاشه، وكل بنك في الدوله دي مكتوب في مقاله في وصف الفيديو. تقريبا حوالي 80% من البنوك على مستوى العالم بتتعامل مع بنك مصر. طب ايه الحد الاقصى لاستقبال الحوالات على البطاقه؟ 50,000 جنيه حوالات شهريه. طب ايه بقى مميزات البطاقه دي؟ مدة صلاحية البطاقة 3 سنين، وده رقم كويس جدا. بطاقة مجانية مش محتاجة مصاريف، تصدر بس بالرقم القومي، مش محتاجة ان انت يكون عندك حساب في بنك مصر، واي شخص ممكن يصدرها، مش محتاجة مفردات مرتب، مش محتاجة اثبات دخل. طبعا ماكينات بنك مصر منتشرة في كل حتة على مستوى الجمهورية. طب ايه رسوم البطاقة دي؟ احنا زي ما قلنا من شوية ان اصدار البطاقة مجاني. البدل التالف بتاع البطاقة دي يعني لو باظت او اتكسرت 20 جنيه. اعادة اصدار الرقم السري، يعني لو نسيت الرقم السري وحبيت ترستره محتاج ان انت تدفع 10 جنيه. السحب النقدي من خلال ماكينات بنك مصر مجاني. تقدر برضو تستخدم البطاقه دي على شبكه الانترنت، يعني ممكن تخليها بطاقه انترنت، بس طبعا مش هتقدر تربطها بالباي بال لان هي زي ما انتم فاهمين هي ماستر كارد، والماستر كارد فيها شويه مشاكل مع الباي بال، لكن هتقدر تتعامل بيها على المواقع. محدش يقول لي اقدر اربطها ببايونير او وايز، احنا زي ما اتفقنا قبل كده ان بايونير ووايز محتاجين حساب بنكي من نوع ايبان، والبطاقه دي مش هتديك حساب بنكي لان انت اصلا هي بطاقه مسبقه الدفع. طب ايه حدود استخدام البطاقه دي؟ زي ما قلنا 50,000 جنيه في الشهر او 3000 دولار شهريا. حدود الشراء من شبكه الانترنت هي 400,000 جنيه شهريا بحد اقصى 8 مرات في اليوم. حدود السحب النقدي داخل مصر ما يساوي حوالي 2000 دولار شهريا. اقصى عدد عمليات يوميا هي 8 عمليات في اليوم. هتلاقوا كل الكلام اللي انا بقوله دلوقتي في مقاله في وصف الفيديو. على فكره الكلام ده من موقع بنك مصر الرسمي. طب ايه هي رسوم الحوالات النقديه المحليه؟ هي بتبقى حوالي 2 في الألف، يعني في كل 1000 جنيه بيخصم 2 جنيه بتتحمل على المرسل. اما الحوالات النقديه من خارج مصر هي بتبقى 3 في الألف، يعني 3 جنيه لكل 1000 جنيه. يعني لو حد هيبعت لك 10,000 جنيه هيتخصم منه 30 جنيه. من وجهه نظري البطاقه دي من افضل بطاقات مسبقه الدفع في مصر، وان ما كانتش افضلها. والكلام ده انا قلته على بطاقات كتير، لكن البطاقه دي بتتميز ان هي ما فيهاش الكعبله بتاعه بطاقه البنك الاهلي اللي لازم تحط 3 اصفار، وبرده مش محتاج اثبات دخل، ومجانيه. يعني انا من وجهه نظري ان البطاقه دي من افضل البطاقات، ومش هتخسر حاجه لو رحت البنك وطلعتها لان هي مجانيه اصلا. لو في اي حد عنده اي سؤال يتفضل يكتبه في الكومنتات. شكرا جدا يا جماعه على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.